فهمتني يا خويا؟ الاسعار نتاعو غالية، النصبه نتاعو تتسمع. باهي اجمعنا انت كاميرا، خلي الناس تشوف وتعرف الوضع التونسي اللي نعيشوا فيه. صحيح. بعد. شكون هنا في النصبيات؟ خويا السلام عليكم. قد خويا سليبه؟ قد عندك اسوان باهيين؟ فما 7000 باهي طن. يا اخي سليب يجيب صغار وحده هو. استغفر الله العظيم والله. 7000 عندك و20000 اما؟ عليه عندك 20000؟ عندي. استغفر الله العظيم يا ربي. فين حط؟ sécurité sécurité. خويا باش تاخذ خطيه راك. ايه هكا خويا شنو الاسعار؟ واحد سليب يجيب صغار 21000 و17000، هذا وضع نعيشوا فيه. لحظة برك راني جايك خلينا نكمل نشوف الاسواق. تفرج خويا الناس على بالها. صور خلي الناس خويا تعيش الامور، صور صور. اخونا نحن اخويا اخونا اخونا نعم بوكم بوكم. يمشي هكا كاميرا عايش خويا، اخونا نحن اخونا. هذه اسعار واحد سليب 20000. لا ما تجيش. السلام عليكم خويا. قداش كيكل؟ هذوم 4000. عليه 4000 مش غالي خويا. هذا بقداه؟ مولاها مش هنا. مولاها مش هنا توا ولا مولاها مش هنا معناها تنرجع لك ها؟ توا ولات لغة مولاها مش هنا. والله ما نخليكم خبزه ولا مولاها مش هنا. السلام عليكم خويا. خويا هاك يا خو خلي وضع يشوفوا تونس. قد ايه البصل؟ دينار. عليه بدينار خويا، عليه الناس ما عادش تعيش تو في البلاد. السفناريا بقد ايه خويا؟ دينار. خويا باش تاخذ خطيه راك انت راه. شنو كل شيء بدينار، واحد ما عادش يعيش في البلاد هذايا. شو نقيد لك؟ شنو اسمك خويا؟ صالح. صالح، صالح شنو؟ بن محمد. بن محمد، اش نرجع لك ها؟ كل شيء ثم القانون. اسمع القانون راكم. صوروا سي زكريا على الاوضاع المزريه اللي نعيشوا فيها. قص هاك قص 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 خلي الناس تعرف. قص قص هاك قص الاسعار مشيت. خويا السلام عليكم. قد ايه خويا ذايا؟ مانيش نبيع. ما عادش تبيع توا وليتو ما عادش تبيع ها؟ امشي امشي نجيكم خطير السوق كامل. جاي نشري راه شبيه. جاي تشري؟ وين نتاع النصبه وين؟ ندخلك بزايا راه سمعت ولا؟ قد ايه خويا الاسواق ما يجي معنا قد ايه الاسواق؟ توا وليتو ما تعرفوش علاش الشعب التونسي ما يعيش معاكم في البلاد؟ ها؟ جبانه 3800. كيفاش الجبانه؟ مدير هاي نتحركوا. رد بالك تفضل خويا تفضل. عاش خويا مدير هاي نتحركوا. كنا عبير موسي لهنا. امشي صور خلي الناس تصور صور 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 ريانا خلي الناس تعرف كيف الوضع اللي عايشوا فيه. ده وضع هاي sécurité نمشيو غادي هاي. ده وضع خويا نعيش فيه انا. ده وضع ده وضع هاي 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 امشي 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 خلي الناس تعرف خلي الناس تعرف. السلام عليكم خويا. قد ايه منا؟ علاش فين خويا؟ علاش الشعب التونسي ما يعيش معاكم؟ قيد لي قيد لي قيد لي قيد قيد لي. شو سامع صاحبي نصبه ذي راه سامعوها نصبه ليش سامع؟ والله شنو اخويا واحد ما عادش يعيش معاكم في البلاد عليه ب 2000 و 3000. انا لحظة برك باش نرجع لك ها. امشي والله اقسم بالله ما نعيشكم على الخبز ورحمة امي والله. امشي امشي من هاي زمان هاي خاو وري الناس خلي تعرف. هز دور دور خلي الناس تعرف. السلام عليكم خويا. حق المكس مخلصوا؟ خالص؟ قد ايه ذوم؟ دينار. عليه حتى شيبس ما لقيناش خبزه معاكم. 500 خويا. توا ولد 500 معناها كي شفت الاسعار 500. خطيه باش تجيك خويا انت لحظة برك. والله ما نعيشكم على الخبز ورحمة الله. sécurité شنو معايا خويا كان فما حاجة خويا ندي garder. البنان ب 5000 قروده ولينا. وري خويا. السلام عليكم خويا. قد ايه البنان؟ 8000. عليه 8000 خويا. عليه 8000. عليه انت عليه. خويا عليه 8000 هذاك خويا. حق توسي وينه معلم؟ برا السعيد تو يبيع لك البنان ب 3000. عليه خويا عليه ما يا اخي شي رمضان توا خويا. باش اختي انت سمعوا لك النصبه راهو. برا السعيد تو يبيع لك. وري قرب وينه كاميرا شوف خويا. حلو ب 2800. غادي تقدم انت غيرك بها هذايا راه وين راه. صور خويا يصور الكاميرا نقلبها لهنا. خلينا نمشي نقرا. صور خويا. والله ما راساكم الكبس والله.